يا عم جيت عليا. جيت عليك ما اعرفش. لو جيت عليك قول لي طيب. خلاص مؤاخذة جيت عليك ايه يا عم؟ ايه؟ معلش سامح. معلش يا نور، دي تالت مرة. جيت على انت بتلف ولا بتعطس ولا قلبي بوت. انت ما عندي. مؤاخذة يا عم. ايه يا عم؟ في ايه يا عم؟ خد مناديل عاية يا عم، في ايه؟ هتلف علينا؟ لا ما اعرفش. في ايه يا عم؟ نور ده مش عندي بوت ده ما اعرفش جيت عليك. برد ايه يا عم؟ مش كده يا عم، تعبان ايه يا عم؟ روح يتعالج يا عم. انا ما اعرفش. انا فكرتك خلاص يا عم اسكت. اتفضل. هتلف عليها تاني بقى؟ ده انت عملتها 4 مرات. انا ما اقصدش. انا بقى عندي بوت، انا تعبان. انا عندي بوت. خلاص يا عم. خلاص يا صالح. لا انت لا بتزعل لا ليه؟ لا. خلاص يا حبيبي. انت بتزعق. انت بتزعق. انا بتفلت منك بسرعه كده. انت عاوز ايه؟ بس صالح بقى. كمل يا بودي يا باشا. احرق احرق يا عم احرق. خلينا يا عم نخلص يا عم. هتسيها. هتسيها.